حياتها تقوم الصباح، bébé bébé دار، bébé bébé دار، واحنا on n'existe pas. زيدها niveau de vie اللي كنا عايشين فيه في ونقلنا. Déjà حسيت بال impuissance نتاعي، اني ما عادش عندي le même pouvoir. زيدها non appréciation من عندها هي، تلموا كل مع بعضهم، عمل لي stress. وصلت يعني عندي tension 15 على 13، زدت في البوا 20 كيلو في عامين. جاء نهار وقلت انا قبل كل شيء. وقتها j'ai décidé باش نمشي لل psychologue، خاطر كان انا ما نخدمش على روحي mentalement، psychiquement، moralement، كل شيء، ما نحسنش انا من روحي، نهار اخر تكبر بنتي ما تلقانيش le papa l'exemple اللي باش تاخذه نهار اخر. مثلا اللي خرجنا بهم هما des séquelles d'enfance، l'abandon مثلا و l'abus physique parental، ضرب ضرب يعني vraiment hors description. حكيت وخرجت وتكلمت وخلاني نتعلم des techniques جدد، اني مثلا تكتب شنية تحس تجاه بوك، تمشي للقبر نتاعو، تقراه له الكلام، تسامحه، تحطه في دبوزه وتسكرها وترميها في البحر. تنجم تتكسر وتموت الورقة وتمشي، mais réellement comme si انت عملت حاجة خرجتها من مخك، حطيتها في ورقه، وك ال sentiment بعد عليك و déconnectيت منه ومشى. وهذاك اللي صار، هذاك اللي صار. Vraiment تحس روحك مرتاح، ما عادش تخمم فيه. خلاني نتنظم اكثر في حياتي. سطرت les grandes lignes، les buts à atteindre avec les étapes. هاكم ماشي ال processus في عقله، ما عادش عندي علاش باش نخمم. حتى كان جاو des petites secousses في الوسط، عادي، تبع الحياه، عادي، normal. Donc ترتاح، ما عادش تخمم فيهم، والنوم نرقد direct. اليوم انا ما وصلت نتكلم هكا الا ما تعديت بحاجات وفوت الشيء هذاك باش نجم نتكلم عليه avec tout مرتاح، نحكي عليه مرتاح عادي، من غير ما نتقلق. قعدت 9 شهور deux fois par semaine، 6 شهور الاولانيين ولا 3 ولا 4 شهور الاولانيين deux fois par semaine، بعد une fois par semaine وكهو. وصلت à un certain moment قلت لها بصراحة انا نحس روحي اليوم مرتاح. Pourtant c'était gratuit، l'assurance نتاعي تخلص. قلت لها اليوم حاسس روحي مرتاح، نحب نتعلم توا نخدم على روحي للروحي.